اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده هنتكلم في موضوع مهم جدا يهم اي حد سواء كان متواجد داخل المملكة او خارج المملكة وحابب يسافر للمملكة بتأشيرة. هقول لك النهارده على كل تأشيرات المتاحة للمملكة العربية السعودية، وهعرفك الشروط والمميزات والانواع علشان لما تيجي تسافر تعرف تختار التأشيرة المناسبة ليك، لان الموضوع ده بيكون فيه نصب كتير جدا. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد اول باول. ويلا بينا ندخل في الموضوع على طول. بتفكروا تروحوا السعودية؟ ممتاز. سواء كان الهدف شغل أو زيارة أو سياحة، في خطوة أساسية لازم تبدأ منها: التأشيرة. واختيار النوع الصح هو اللي بيفتح كل الأبواب، واليوم مهمتنا نفكك هذه العملية ونبسطها. لأن بصراحة اختيار التأشيرة الغلط ممكن وجع راس وتأخير وممكن حتى خسارة فلوس. عشان كده خلينا نتأكد إننا نمشي صح من أول خطوة. كل طريق له متطلباته، بس مع شوية توجيه الموضوع بيصير أسهل بكتير. طيب، هذه هي خريطتنا لليوم. رح نبدأ بتأشيرات الشغل، بعدها ننتقل لزيارات الأهل والأصدقاء، وبعدها التأشيرات اللي لأغراض خاصة زي السياحة والحج، وكمان رح نمر على الإقامة المميزة، ونختم بالتأشيرات الخاصة بالناس اللي أصلاً مقيمين هناك. يلا نبدأ. تمام، نبدأ بأول قسم: تأشيرات العمل. هذه الفئة لكل شخص عنده طموح يبني مستقبله المهني في المملكة. وهنا لازم نفرق بين نوعين أساسيين. شوفوا، عنا تأشيرة العمل العادية، هذه للي رايح بعقد شغل طويل الأجل، وهي اللي بتعطيك في النهاية إقامة، بتصير مقيم. أما النوع الثاني تأشيرة زيارة العمل، فكروا فيها كأنها لمهمة مؤقتة، مشروع قصير، فعالية معينة، شغل موسمي، مدتها محدودة وما بتعطيك إقامة. أكيد كتير سمعوا بمصطلح التأشيرة الحرة. خلونا نكون واضحين جداً، رسمياً ما في شيء اسمه تأشيرة حرة. هذا المصطلح هو مجرد غطاء لسوء استخدام تأشيرة عمل نظامية، والموضوع ممكن يسبب مشاكل قانونية كبيرة جداً. باختصار، هي مخاطرة ما تستاهل أبداً. طيب، يكفي كلام عن الشغل. ماذا لو كان الهدف أبسط من كده، مجرد زيارة للأهل أو الأصحاب؟ هنا ندخل على الفئة الثانية من التأشيرات. هذه هي تأشيرة الزيارة العائلية. ببساطة بتسمح للشخص المقيم في السعودية إنه يجيب عائلته. بس انتبهوا لنقطة مهمة جداً: هي مخصصة لأقارب الدرجة الأولى بس، الأب والأم، الزوج أو الزوجة، والأولاد والإخوة. أي شخص ثاني زي الأعمام أو أولاد العم ما بنطبق عليهم هذا النوع من التأشيرة. والعملية نفسها مباشرة جداً. أول شيء، المقيم هو اللي بيقدم الطلب أونلاين من داخل السعودية. بعد ما يتصدق الطلب بتصدر وثيقة التأشيرة. الخطوة الأخيرة هي أن الأقارب في بلدهم ياخدوا هذه الوثيقة ويكملوا الإجراءات في مركز التأشيرات عندهم. أما تأشيرة الزيارة الشخصية فهذه مختلفة شوي. هنا المواطن السعودي هو اللي بيقدر يدعو أي شخص يعرفه، ممكن يكون صديق، زميل، أي معرفة، ما فيها شرط القرابة أبداً، وهذا بيعطيها مرونة أكبر بكثير. وهون في تحذير مهم جداً وقاعدة ما فيها أي استثناء: العمل بأي تأشيرة زيارة سواء عائلية أو شخصية ممنوع تماماً ويعتبر مخالفة للقانون. والنقطة الأهم إنه المسؤولية مش بس على الزائر، حتى الشخص اللي وجه الدعوة بيتحمل عواقب قانونية خطيرة. فالموضوع جداً جدي. تمام، الآن خلينا ننتقل لفئة متنوعة ومهمة، وهي تأشيرات اللي تخدم أغراض معينة جداً، ما إلها علاقة لا بالشغل ولا بالزيارات العائلية التقليدية. السعودية فعلياً عندها تأشيرة لكل هدف يخطر في البال. حابب تستكشف البلد وتزور الأماكن السياحية؟ في تأشيرة سياحية. الهدف ديني لأداء الحج أو العمرة؟ في تأشيرة خاصة بهالشيء. حتى لو كان الهدف هو الدراسة أو العلاج، أو حتى لو كانت مجرد محطة توقف في طريقك لوجهة تانية، في تأشيرة لكل حالة. التأشيرة السياحية تحديداً غيرت كتير، وفتحت السعودية للعالم عشان يشوفوا معالمها ويحضروا فعالياتها. ممكن تكون صلاحيتها لسنة كاملة، بس مدة الإقامة في كل مرة ما تتجاوز 90 يوم. وطبعاً نرجع ونكرر القاعدة الذهبية: هذه التأشيرة للسياحة والاستمتاع فقط، وممنوع منعاً باتاً العمل فيها. بالنسبة لتأشيرات الحج والعمرة فهي طبعاً مخصصة لأداء المناسك الدينية. تأشيرة الحج مرتبطة بوقت الحج فقط،
أما العمرة فممكن أدائها طول السنة تقريباً. وفي معلومة حلوة مهمة، صار ممكن أداء العمرة كمان باستخدام التأشيرة السياحية أو تأشيرة الزيارة، وهذا بيعطي مرونة أكبر للناس خارج المواسم المزدحمة. والآن نوصل لفئة مختلفة تماماً، فئة حصرية جداً مصممة للمستثمرين ورجال الأعمال اللي يبحثون عن مستوى الثاني من الإقامة والاستقرار في المملكة. وهذه هي أكبر ميزة وأهم نقطة في الإقامة المميزة، حاملها ما يحتاج لكفيل، وهذا يعني حرية كاملة في العيش والشغل وحتى تملك العقارات والشركات. هي فعلاً بتلغي نظام الكفالة بالكامل للشخص اللي يحصل عليها. طبعاً هذه الحرية والاستقلالية لها تكلفتها، الرسوم مرتفعة جداً، عشان كده هي موجهة بشكل أساسي للمستثمرين الجادين وأصحاب الملاءة المالية العالية اللي عندهم خطط طويلة الأمد في المملكة. وأخيراً خلينا نغطي التأشيرات الإدارية. هذه ما تخص القادمين الجدد، بل الناس اللي أصلاً عايشين وبيشتغلوا في السعودية. هي تأشيرات لتنظيم خروجهم ودخولهم من البلد. وهنا عندنا تأشيرتين أساسيتين للمقيمين، والفرق بينهم كبير جداً. تأشيرة الخروج والعودة فكروا فيها كأنها إذن إجازة، بتسافر وبترجع وإقامتك لسه سارية. أما تأشيرة الخروج النهائي فهذه قصة ثانية تماماً. هذه معناها إن العلاقة التعاقدية انتهت والشخص بيغادر بشكل نهائي، ولو فكر يرجع لازم يبدأ كل شيء من الصفر بطلب تأشيرة عمل جديدة. إذن شو الخلاصة من كل هذا الكلام؟ الفكرة الأساسية بسيطة جداً، كل شيء يبدأ بسؤال ليش؟ ليش الشخص حابب يجي السعودية؟ بمجرد ما تتحدد الإجابة، الطريق للتأشيرة الصحيحة بيصير واضح ومباشر. واختيار التأشيرة الصحيحة هو بس الخطوة الأولى. طيب شو بيجي بعدها؟ هذه هي بداية الرحلة في السعودية، فصل جديد جاهز للكتابة. فكيف رح تكون قصتكم؟